اشوفكم شنو جبت اليوم. هذا الروبوت اللي ينظف، يمسح ويكنس. هاي اول قطعة، هي هاي المكنسة روبوت، ومالتها مال شحن هذا. بس راح احاول انه اكو برنامج انزله بالتليفون على مود اربطها عليه. تحبون هاي الفقرة مالت الشنشالي؟ الفلتر مالتها اكيد حتى ننظفه، ما ادري هي تنظف نفسها، اتوقع هي تنظف نفسها وتشحن نفسها. هاي الكاميرا مالتها والفلاش، هذا مكانها مال الشحن. بما انه نحب هاي الاشياء نسويها. من هسه لا تسألوني على سعرها، سعرها 1,200,000. وهذا اسمها مياتا. تكشفها، سمعت بها صوت. بها المدرسة؟ قومي الطالب النشيط، شو أبو هذا ما يتحكي. يعرف آدم عاف كل الأماكن هنا نايم. دوام والله، شي يسوي الدوام. صراحة نجلد الكتب مال لارين، هاي كلها كتب لارين. صديقتك؟ قالت لي باي، هذا آدم الطالب الجديد الحلو. الطالب الجديد الحلو؟ إيه.